السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. جينا اليوم لجامع الفنا، هذه المرة الثانية اللي كنجيو ليه، ولكن المرة الاولى كنا جينا غير في الليل، وصلنا خواتات صوفيا للمطار، صافي ضربنا دويره في الليل ورجعنا في حالاتنا، وكتب لينا دابا نجيو المرة تحياتي الثانيه. الناس مراكش وتبارك الله عليكم، داكشي كما ديما كما كيعاودوني زوين بزاف. الله يخليكم لينا الناس مراكش. جينا اليوم ندورو شوية في الجامع ونتغداو ان شاء الله هنايا. هيا الوالدة تاهي جبناهم معنا من بعد العرس، تقدم لكم التحيات ديالها. السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير، لاباس؟ تبارك الله على ناس مراكش وتبارك الله على جامع الفنا. وحنا جينا اليوم ندورو دويره هنايا ونضلو هنايا ونتغداو وفي العشية نمشيو. رغم الايمان. وهنا وصلنا الساحة ديال جامع الفنا. صراحة كنت باغا نتصور مع هاد الحناش ولكن ما قديتش، خفت منهم بزاف، وما يمكنش نجيو حتى لهاد البلاصة وما نشربوش العصير. الصراحة عصير زوين، انا اول مرة يعني ذقته واعر. وصلت وقيته ديال الغدا ودخلنا نتغداو في هذا ال restaurant. بطبيعة الحال غنتغداو بالطنجيه، انا اول مرة غناكلها، عجباتني. ما عجبناش ال vue لتحت، طلعنا تغدينا الفوق، كان قبالتنا الساحة ديال جامع الفنا وحتى ال vue كان زوين بزاف. عجبتنا هاد البلاصة حيت كتطلع على الساحة ديال جامع الفنا كاملة. سبحان الله كانت الحرارة بزاف، وكما كنعرفوا اصلا مراكش كتكون سخونة وبالخصوص في الصيف. كما كنعرفوا سفيان ولا محبوب عند المغاربة، يعني ما يمكنش يخرج وما يسلمش وما يجمعش مع الناس. وهنا ما كرهش هو اللي بقى يبيع ويشري حيت عجبو الجو وتأقلم بزاف. فيديو لا فيديو. هيا شوفي شوفي، هيا دير لا فيديو. هيا عندي معاك. الله عليك وصحتك وسلامتك عزيزتي، الله يتويكم من الخير. انا على راسك وعلى كتافك، الله يعاونك الناس، الله يسر لك الامور. شوفي المكتبه، شوفي الكوينه شدو. الارزاق الارزاق الارزاق. غادي للما وغادي للعالم. سيدي ربي قال لكم سيروا عند الزنوبه راه نتبعكم. والله ننصحكم ما قلتيش لي اجي اجي. وهنا كتنتهي ريحتنا في مدينة مراكش، مدينة اللي دائما عندها طابع خاص وسحر ما كيتوصفش. شكرا على الكرم، حسن الضيافة والمحبة اللي لقيناها من كل الناس. شكرا لكل شخص حضر وفرح معانا وضحك معانا وشاركنا هاد اللحظات. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ لقيتونا شادين السلام عليكم الطريق. les amis. لقيتونا شادين الطريق ان شاء الله نشوفوا عائلتي. وصراحة تعطلنا، يعني ما فقناش بكري، وسفيان كان عنده شي شغال دارهم حتى سالاهم عاد شدينا الطريق. دابا تبارك الله راه 8 الليل، ما غنوصلوا حتى 9:30. غادي ان شاء الله نشوفوا ناس ديال الغرب، وكما قلت لكم غادي نشوفوا عائلة امينه. يعني حنا ملي رجعنا من المانيا هي كاع ما كانش عندنا الوقت باش نمشيو نشوفوا والديها. يعني حنا direct مشينا مشينا لالا direct العروسة. البرنامج. يعني هو حتى قلت لها ان شاء الله ملي غادي نخرجوا قبل ما نرجعوا لالمانيا ضروري نمشيك نديك دوزي شوية ديال الوقت مع والديك ونشوفوا الناس ديال الغرب. تحياتي ليهم وشكرا على الميساجات اللي كتصيفطوا لينا من المغرب كامل وخارج المغرب. الصراحة يعني الاحساس ديالي راه فرحانة، راه اي واحد منكم غادي يشوف والديه وعائلته كتكون جاده واحد الفرحة. خصني الله دابا يسمح لنا من الوالدين والله دابا يخليهم خصنا لينا غير تاج فوق راسنا. خصنا غير فوقاش نوصل، والله ما كرهتش يطير ولكن لا طار راه يخلص فيها بروسيات كما مخالفات كيما ديما. اصلا هو بلا هادشي راه ديما كيخلص المخالفات، كيمشي بسرعة بزاف. ان شاء الله غادي نصوروا لكم ان شاء الله الأجواء ضروري نصور لكم نوصلوا، نصوروا الاجواء، كيفاش استقبلونا عائلتي ان شاء الله يا ربي. خليكم معنا. امينه امينه امينه، شوفوا هنا شوفوا هنا. السلام عليكم، كي دايرين؟ السلام عليكم les amis. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كما شفتوا تبارك الله، مشينا عند عائلتنا، استقبال اللي استقبلونا صراحة حنا ما كناش متوقعين ديك المفاجاة، وحق الله راه تصدمنا. تصدمنا والله العظيم. هذا كان حشمان، وتا انا دابا واخا غير عائلتي وجيراني والله تحسمت، حيت ما حنا اصلا تفاجئنا، ما كناش عارفين يعني داكشي كامل دايرينه. واحد المفاجاة اللي والله داكشي زوين، جيراننا كلشي كيشطح معانا، كلشي فرحان معانا. راكم واخا ما ربحتوش اللقب ربحتوا الحب ديال المغاربة، وهذيك هي ربحتونا حنا. اهم حاجة الصراحة. اهم حاجة شكرا على والله. الميساجات اللي كتصيفطوا اللي لنا، كيوصلونا، شكراً بزاف. شكرا لكم بزاف. واخا ما كنجاوبوش راه حنا كنشوفوهم. غادي لواحد البلاصة سفيان اللي غيقول لكم اين بلاصة. دابا هاد البلاصة ديما حنا ملي كنجيو لاله ميمونة نشوفوا عائلة امينه وداك الشيء، عندنا obligatoire نمشيو ليها، هي مولاي بوسلام، وهي اول تحية لناس بلاصة. مولاي بوسلام. تحياتي للناس مولاي بوسلام، حتى نتوما كدعمونا كتصيفطوا لنا ميساجات ديالكم، شكرا بزاف. كما قلت لكم هذه هي اول بلاصة فين تلاقينا انا وامينه، مولاي بوسلام، ضروري كنمشيو ليها كنضربوا فيها دويره. تما فين تلاقاو القلوبه ديالنا. وغنمشيو البلاصة فين كنت خدامه فيها انا، غنمشيو نشوفوا الناس الخدمة تما، البنات اللي كانوا خدامين معانا ضروري نشوفوهم. ما جاتش نجي حتى لهنا وما نشوفهمش. وكانت عندي واحد بلاصة زوينة ديال في قلبي لدوك الناس اللي في الخدمة، لا اللي خدامه عندهم ولا اللي خدامين معايا. الصراحة ضروري نشوفهم، توحشتهم، توحشت خدمتي، توحشت اصلا توحشت البلاد ديالي كاملة انا. وان شاء واش الله تبقاي هنا؟ لا ماشي ما نبقاش، ولكن فين مشيتي انت نمشي معاك، رجلي لرجلك انا لاصقه فيك. وان شاء الله خليكم معنا تشوفوا ان شاء الله البلايصات اللي غنمشيو ليهم. وهنا وصلنا للبلاصة اللي كنت خدامة فيها. ضروري نشكر الناس اللي كانوا جزء من مرحلة مهمة بزاف في حياتي. الخدمة اللي خديت منها بزاف أكثر من مجرد تجربة عمل، خديت منها ذكريات. فاش كنت في لاله العروسة كنت قلت لهم فلاحة، دابا انا technicienne horticulture، يعني مختصة في هادشي د الفلاحة. هادو فاش كنا كنقراو يعني كنقراو على les plantes، ولكن فاش كتجي لهكا الخدمة ال pratique يعني داكشي مختلف على القراية اللي كتقرا. وتبارك الله راه عندي واحد العلاقة وطيدة مع هادشي النباتات. السلام عليكم، مرحبا بكم في ferme اللي كنت خدامه فيها. هذا هو ال domaine ديالي ديال الفلاحه. هذه كما كتشوفوا تبارك الله ال myrtille، الخير ديال الغرب تبارك الله. صراحة توحشت هاد الاجواء، يعني انا تقريبا 3 سنين وانا خدامه في هذا الشيء، وفاش مشيت لالمانيا ما بقيتش خدامه غير في الدار. صراحة ملي جيت لهنا وليت كنسترجع دوك الذكريات كاملين اللي دوزت. صراحة توحشت الخدمة ديالي. صراحة خدمة بنينة. زوينه. والله. والله زوينه. عجبتك؟ ندي معايا شي 2 كيلو للدار. صحتك. السلام عليكم les amis. والله الا من قبيلة جينا لهاد البلاصة اللي فيها ال myrtille فين كانت كتخدم امينه. والله الا vraiment هاد ال myrtille زوين بزاف. راه من قبيلة وانا كنصور وكناكل، كنصور وكناكل. شوف تبارك الله شحال ديال les arbres اللي كاينين هنا، شوف شحال ديال ال myrtille. والله الا تبارك الله استعان بالخير موجود. ها انا بوحدي دابا نكون كلت شي كيلو. شوف. سلام، هي صاحبتي اللي كانت خدامه معايا، الله يعمر ليها الدار. بارك الله صراحة. فيك تيسير. توحشتها. غزاله. والله الله نورتينا. يحفظك. والله شكرا. توحشناك. الله ما شاء الله يخليك. عليك. هذه هي اللي كانت دابا حنا واخا ما خدامينش في نفس الشركه، ولكن الشركات كانوا يعني كل وحده تابعين بوحدها. بعضياتهم. تابعين بعضياتهم، يعني كنا كنخدموا اكثر في التليفون، ولكن ظريفة والله ظريفه، الله يعمر ليها تيسير ظريفة، الدار. ما الله شاء الله عليك، يحفظك. ربي. شكرا. ها انتم تبارك الله الخير، ذوقونا من ال blueberry myrtille. تبارك الله زوينة زوينة والله بنينه. انا الصراحة كنفضلها على ال framboise، كتعجبني احسن من ال framboise. انا يلاه سالينا مع صحاباتي اللي كانوا في الخدمة وداكشي، وتبارك الله الخير اللي عطاونا. فخما هو جالس كياكل، ما عقلش عليا، هو جالس ياكل، عجباتو. زوينة بزاف والله لا. ياك. عطاونا واحد اربعة الكرتونات هاد الحمراء. framboise وال myrtille. جوج ديال ال myrtille. أيوا، ما نجيو نوصلوا للدار تيكملوا ان شاء الله. لا، أيوا، الخير موجود. الصحة الله والراحة. يكثر خيرهم، شكرا بزاف. اللي كانوا معنا مباشرة من هنا من مدينة الرباط، شكرا. مرحبا بنا في مولاي وسلهام. السلام عليكم les amis. عرفنا يلاه كيوصلنا دابا، غنهبطوا جنب البحر غنجلسوا شويه. هذا هو نتفكروا. مولاي بوسلهام، وهذه هي البلاصة فين تلاقينا. هنا في هاد الدروج أيوا. كيقول لها دروج الوقايه، يعني هنا كنا كنتلاقيو في هاد البلاصه. تحياتي للناس مولاي بوسلهام. يعني واحد البلاصة اللي زوينة بزاف وعزيزه عليا من شحال، من اول مرة جيت ليها. وليت عزيزه عليك حتى فاش تلاقى بيا، عاد وليت عزيزه عليك، ياك؟ هاد البلاصة سميتها المرجة الزرقاء، كاينة في مولاي بوسلهام. هي وجهة سياحية، ولكن تجربة كتخليك تحس بالسكينة والجمال الحقيقي ديال الطبيعة. وحتى الناس ديال المنطقة معروفين بالكرم والبساطة وحسن الاستقبال. هاي بقيت انا وصلنا السلام عليكم وصلنا les amis. للعرايش les amis. تحياتي حسنا للناس وصلنا العرايش. للعرايش، غنتغداو في العرايش ان شاء الله. زوينة جانا بزاف. الجوع جانا الجوع. جيت لها مرة واحدة شحال هادي، سنين هادي. العام اللي تلاقى معايا جا ليا. ان شاء الله غنتغداو صافي ونشدو الطريق لطنجة ان شاء الله. وصلنا لمدينة العرايش اللي أكثر حاجة كتميزها هو الهدوء ديالها والأجواء اللي كتخليك ترتاح نفسيا من أول لحظة. آخر محطة وصلنا لها هي طنجة. طنجة اللي كتخطف القلب بسهولة، وملي كتزورها مرة كيبقى عندك ديما الحنين أنك ترجع ليها. الناس طنجة معروفين بالطيبة والكرم. كما وعدناكم اليوم غنمشيو نتوما خويا عماد الرجولات، تبارك الله عليك. امينه princesse مليح مع دراري صغار، princesse. Les amis، دابا حنا اليوم غادي نلعبوا انا ضد امينه. لعبه ضد راجلي. انا ضد امينه و princesse ضد عماد، يعني لاعبين ضد بعضياتنا. حنا عندنا الزرق، انا عندي الزرق، امينه عندها الخضر، عماد الصفر، و princesse عندها ال rose. وراه اللي ربح ربح واللي خسر يخلص العشاء. واحد اللعبة اللي زوينة بزاف غادي تستمتعوا فيها ان شاء الله. امينه، وجد راسك. ان شاء الله. امينه، انا وامينه غادي نلعبوا ضد بعضياتنا. بعضياتنا. هي عندها الخضر وانا عندي الزرق. Les amis، les amis. Les amis. امينه. كي جاتك هاد اللعبة؟ واعرة واعرة، عرفتي؟ زوينة. كنحس براسي في واحد مدينة الالعاب. هذيك المدينة ديال الزومبي. زومبي. والله هاد اللعبة زوينة، بحال كتحس في شي مدينة ديك ديال الزومبي وداك الشيء، ملي كتلعب بالكوابس، يعني كيكون عندك الكوابس واحد device، كدير واحد الجيلي مع شي نضاضر. والله الا زوينة بزاف، لعبناها واستمتعنا فيها، غير خسارة ما كناش نقدروا نصوروا داك الشيء قبل. بنزين.